والله كل البلدان اللي رحنا عليها لحد الآن كلياتهم انبسطنا فيهم وعملنا تجارب لأول مرة كمان. المالديف يا بنزلكم فيديوهات الغوص وعد. صاروا كتار خلص. في عنا فيديوهات الغوص، في عنا صور تايلاند، وفي عنا صور اسبانيا. فكرة كتير تصورنا صور بتجنن. رح انزلكم اياها وعد، بس خلينا نخلص فيديو اليوتيوب اوكي، لانه اخذنا كتير صور. اكيد ما رح ننزلكم شي 150 صورة يعني. نقي لكم اجمل الصور وبنزلهم اوكي. فكل بلد عم نروح عليه الحمد لله عم نتوفق وننبسط ونعمل تجارب لأول مرة. نحن مثلا المالديف غصنا فيها، تايلاند طلعنا على فيها لأول مرة بحياتنا. شو كمان جربنا فيها لأول مرة؟ شفنا عرض الفيل. شو كمان؟ المغامرات اللي عملناها. طب هلا تبعوت الشلع عملنا بس انه بغير دول، عرفتوا كيف؟ بس انه كمان انبسطنا. اوكي انا صرت جاهزة يعني. قوي اللون، بدي اخففه شوي بهاي هيك بيندمجوا كلهم مع بعض بيطلع اللون واو. خلصت. حبيت اعمل هيك شعراتي، شو رايكم؟ لون البني طلع قوي واو. فحبيت هيك ارفع شعراتي شوي، اعمل جدولات ونزل هيك الراس اللي زمان ما عملتي. حبيت هيك اني اشقط هيك شعراتي من على جنب وخليهم ينزلوا هيك من ورا بهالطريقه. عجبتني. ما عملنا حواجبنا هيك لاني مع الاولاد. ما تفكروا كل الوقت قاعده، لا كنت مع الاولاد قمت وهلا رجعت. لما بس خلوني اخلص بدي اجهز حالي وبعدها بلعب معكم، لانه هن متحمسين يشوفوا الهدايا. عرفتوا كيف؟ يا سلام يا عيني. فان شاء الله رح نرجع كمان نروح على تايلاند، لانه بصراحه مو كل شي سوينا بتايلاند. عن جد في اشياء ما جربناهم لسه. في عندكم عروض النمور، في عندكم كتير اشياء. هلا في حدا كتب لي انه لازم السفرة اقل شي تكون لاي بلد جديد انه اقل شي 15 يوم. هلا بصراحة ايه، ليش؟ لانه تستكشفوا تنبسطوا، لانه بالذات اذا كان البلد بعيد. يعني هلا مثلا تايلاند نحن اخذت معنا 6 ساعات ونص اوكي. فيعتبر انه اليوم بدنا نسافر عليها. هلا لما رحنا على برشلونة لا وصلنا بكير، فرحنا طلعنا تمشينا. فبحس السفرات اللي بتكون بعيدة وطويلة لازم يكون أقل شيء من 10 أيام ل 15 يوم، لحتى لأنه في عندكم يومين طايرين يعني هدول سفر. عرفتوا؟ باليوم اللي بدكم تروحوا باليوم اللي بدكم ترجعوا. فإن شاء الله في سفرات كتيرة لقدام رح نروح نستكشف بلدان مع بعض أنا وإنتو، ونجرب أشياء جديدة ونتسوق وكل شيء. هلا هيك أنا بكون جهزت ويلا نروح على تصوير فيديو اليوتيوب.